السلام عليكم ورحمة الله. عندي جوج ديال النقاط مهمة بغيت نبارطاجيها معكم. النقطة الأولى عبارة عن شكاية ولا شكوى، والنقطة الثانية ملاحظة، وبجوج مهمين عندهم علاقة ب la colonne scellée وبال matériel وب la réception définitive. غادي نبدا بالشكايه، غنبدا بالشكوى. الشكوى الله سبحانه وتعالى. الشكوى هو ان ملي كتمشي تاخذ la réception définitive من بعد ما كملت la garantie ودرتي كاع داكشي اللي تعاقدي بينك وبين les clients، les visites préventives، وما عندك حتى شي panne وما عندك حتى شي réclamation، اللي كان من المفروض تمشي طل ويسولوا على ال matériel، لان هذاك النهار يقدر يكون une panne وتجيب وراقيك. فاشنو كيوقع؟ كتمشي كتلقى la commission اللي غتسني معاك la réception définitive، كيفاش هما كيفهموا الامور ولا كيفاش كيشرحوها للناس اللي غتسني؟ كيقول لهم راه الشركة جاية تسيني اخر signature في ال matériel، راه غدا ما يعقلوش عليك، توقع problème غدا ما يعقلوش. دابا الله يخليكم تفكروا جميع المشاكل وجميع les problèmes باش دابا من حدهم باغيين وراقيهم ومزيرين. donc ماشي هذا هو الجو باش نخدموا، ماشي ديال ال partenariat، ماشي ديال la confiance، وماشي تا مهنيا. كتقول لواحد تفكروا المشاكل، المشاكل كاينه ولا ما كايناش، خصك تفكرها في وقتها ويعلمنا حنا كشركة غنجيو نصلحوها. حنا من les pannes techniques ما عندناش مشكل، ولكن ملي يجيو تفكر وداكشي اللي كاين، le chirurgien كيتفكر بان واحد l'optique راه فيه الضبابه، قال لك فيه الضبابه ما بغاش تحيد. ملي كتمشي كتلقى فيه une fissure ودخلت الضبابه ما بغاش تحيد لان طاح، وفيه حتى la trace ديال le choc mécanique. كتقول لي هذا راه طيح، راه ما يمكنش، راه ما داخلش في la garantie. كيقول لي رانا فاهم، ولكن سمح لي مع الاسف ما يمكنش الادارة تشري ليا، خصني نزيرك انت، ما نسنيش ليك باش انت تزير الاداره، والادارة غتضطر في الاخر تشري لينا حنا. donc ما كنظنش واش هذه الطريقة الصحيحة اللي غتكون فيها ال partenariat ولا confiance. حنا قدامنا contrat ولا قدامنا الخدمة وقدامنا اي شركه، ما كنظنش واش غادي تمشي باش تسيني وتمشي بحالها، ما كنظنش. donc هذا المشكل الاول، والحمد لله ماشي كاين بعض les sites، مش كلشي اللي كيوقع لنا معاهم بحال هادشي. والنقطة الثانية هي ملاحظه، هو انني انا ملي كنمشي غالبا ماشي الهدف ديالي هو la réception définitive، ولكن دائما كنبغي نسول على ال matériel ديالنا، وهادشي راك تكلمت فيه في واحد la vidéo، ونشوف كيفاش الاستعمال ديالو والناس كيفاش كتستعملوا. فلاحظت بعض الملاحظات عندها علاقة بالواقع ديالنا وبالسبيطار. انا تعمدت نقول السبيطار ديالنا، ماشي المستشفى، ماشي l'hôpital، ماشي le CHU، السبيطار. الكلمة هذه كتجيني made in Morocco. donc اشنا هو اللي لاحظت؟ هما هاد النقاط هادو. في la cellule اللي دازت عام، وهاد القضية راه مهمة بالنسبة les infirmiers، les majors، les chirurgiens اللي كيستعملوا la cellule، اي واحد، les instrumentistes، la stérilisation، هاد الملاحظات ممكن تكون مهمة لهم. ف هو les instruments، ال nettoyage، راه اي حاجة mal nettoyée راه n'est pas stérilisée. واخا كيما بغيتي، كيما كان البروتوكول ديالك، الا ما كانش mal nettoyée، ولا كان الا بغينا نقولوا bien nettoyée، خصها تكون démontée. انا شفت des instruments في des sites ما عمرهم ديمونطاو l'instrument، كان ciseaux ولا pince ولا crochet ولا راه في poignée، في واحد la gaine isolante، وفي l'insert الوسط، في l'électrode، l'insert اللي كاين. ف خصهم يتحلوا كاملين، لان ديك la gaine خصها كاين واحد ال brosse خصها تنيطويا، خص يتانجيكتا الماء، خص ال rinçage، خص هذا، après عاد كنجمعوهم. donc تصور ملي بغيت نحل دوك les instruments ما بغاوش يتحلوا، تحلوا بصعوبة لانهم بلوكين. جيت نحل لقيت واحد الحاله، لان تا l'hygiène، désinfection، داكشي كله بقى le sang، بقاو les débris في l'insert. علاش؟ parce que كن نيطوايي غير en surface. donc les instruments الا ما كانوش كيتحلوا كاملين، ملي كنسول علاش، يمكن les instruments، كاين بعض les instruments اللي شوية صعاب في ال démontage، ماشي صعاب، غير question d'habitude. كاين اللي وانا راه كنشد instrument كنفرقهم على صحاب اللي كيخدموا بهم في la stérilisation، comment on le démonte، وما عندناش مشكل نعاودو نرجعو نديروها معاهم. donc كاين des techniques ساهلين كتعرفهم غير مرة واحدة وكديروا هادشي. نيت هادشي اللي كنت درت في ال circuit ديالي الاخر، انني كاع دوك اللي ما كانوش كيحلوا le démontage، on a refait هاد la formation ولاو كيديروهم. donc Déjà ال nettoyage، عاد كنشوفوا la stérilisation و les stérilisations على حسب البروتوكول ديال هذا. وكاين ثاني les boîtes، مع الاسف ملي كاين pour les gens اللي كيديروا داكشي في ال boîte، كيجيب لك ال boîte en vrac، بحال جاب les instruments conventionnels، دوك les instruments العاديين ديال la cellule راه ماشي des instruments عاديين، ما خصهمش يتجمعوا، ils doivent pas se frotter ويتجرحوا بيناتهم و les chocs mécaniques بيناتهم. Instrument ديال la cellule راه فيه une gaine isolante، في insert اللي يمكن يكون الكترود، الا دخلنا ليه ال courant haute fréquence يمكن يتجرح، يمكن يولي هذا les pinces، les ciseaux صغار يمكن يتابيماو، يمكن يديكالاو. L'optique حتى هو محطوط وسط منهم، حتى هو كياكل في العصا. و l'optique شنو هو؟ فيه les trois extrémités sensibles. البلاصة الاولى، l'extrémité، راه très sensible، فيها الجاج، و l'oculaire حتى هو فيه الجاج، و l'entrée ديال la lumière فيه الجاج، فيه les fibres. Donc ملي كيتضرب راه، وعاد مع la stérilisation، مع l'utilisation، كيولي fragile. ومع دوك les chocs، j'ai constaté بان حيت l'optique راه يمكن يكون عنده boîte بوحدها pour la stérilisation في l'autoclave، يمكن يدار مع les instruments، ولكن كيداروا des étagères باش كل instrument تحط ما تمسش مع الاخرى، ما يكونش un contact physique ولا un choc. خص يكون كلشي مقاد باش l'instrument يمشي. علاش؟ شنو le risque؟ هو les instruments كيولي un problème ديال l'isolement. وهذا الشيء راه في هاد الدورة بزاف ديال les chirurgiens شرحوا لي بان كان عندهم des brûlures au niveau ديال surtout ال crochet dissecteur. علاش؟ Tout simplement لان ما بقاش la gaine isolée. ولكن اللي صعيبة في هذه هو ان مثلا انا غادي نشد هذه la gaine، هذه la gaine، راه درت تصويره exagérée غير باش نفهمو. وهذا هو الالكترود، هذا هو الالكترود اللي جاي. الالكترود هذا conducteur، هذا conducteur، وهذه la partie isolante. Donc بقى لي هاد la partie هادي ديال الكروشي، هاد la partie هنا راه كتكون حتى هي isolante. اشنو هو اللي هاد ال partie كلها isolante، حتى هادي isolante بحال هادي. Donc ال crochet à ce côté-là هو اللي كيكون conducteur، هذا هو l'électrode active. حيت انا ملي كندير un bistouri HF، واحد ال courant fréquence، كيجي le signal كيمشي، puisque le contact هنا مع le tissu، مع la plaque neutre اللي تحت المريض، كاينه un courant، un circuit fermé. Donc كيكون عندي هنا، وتصور الا كانت هاد البلاصة عندي mal isolée ولا محيده، شنو كيوقع هنا؟ كيوقع une brûlure. Le courant راه كيجي se divise en deux، كيمشي لهاد la partie، كيمشي لهاد la partie. ولكن هنا على الاقل غادي تشوفوا في le champ visuel في الكاميرا، لان عندك الكروشي قريب لهاد ال partie هادي، هنا كيبان، ويمكن تكون brûlure وتشوفها وتصححها وتداويها. ولكن تصور تكون عندك une fissure au niveau de la gaine الفوق اللي ما تكونش في le champ visuel، ما تكونش في الكاميرا، ما بيناش، وانت كت coaguler ولا كت sectionner ولا شنو كدير هنا. Donc le courant il va se diviser entre هاد la partie اللي ما بقاتش ولا conductrice، ما بقاتش isolée، مع un contact مع un tissu ولا un organe، ça peut être un organe، ça peut être اي حاجه. وعندك هنا le courant، وتصور ملي كيولي هاد ال crochet se carbonise، كتولي واحد la partie، une couche isolée شويه. Ça veut dire le courant، ال maximum ديال le courant، 60 حتى 80% ديال le courant اللي كيخصو يدوز من هنا كيدوز من هنا. و le chirurgien il constate بان كاينه une chute de puissance و il demande باش d'augmenter la puissance في ال bistouri. Alors ce qu'il fait là، il est en train de brûler un organe malheureusement invisible في le champ visuel، ويمكن في اي بلاصه، في اي لحظه، surtout pour les gens اللي كيديروا une coagulation puissante et longue في le temps، يعني كي بزاف كاين هاد le risque. وهادشي شنو سبابو؟ هي الطريقة باش اللي كنظموا بها واللي كن arranger يو بها في la boîte وفي les chocs، كيتجرحوا، ما كيبانوش à l'œil nu هاد les microfissures. راه le courant هو اللي كيقلب عليها، انا جاي من ال bistouri، اي microfissure كيجبدها. Donc هي un moyen technique باش نعرفوا la gaine واش isolée واش هذا. راه كاين les biomédicaux في les hôpitaux، يمكن يديروا des tests ديال بان la gaine isolée ويعرف بان واش كاين عندك des fuites في هنا. وهاد la fuite اللي invisible هي la plus dangereuse. Donc كتادي bien sûr les brûlures و les instruments كيمشيو كي se carbonisent. كذلك ال pince bipolaire. لاحظت بان ال pincé bipolaire حتى هو ما كيديمونطاش، كيديروا في الماء، كيبقى الماء وما كينشفش وكيخدم به le chirurgien. البلاصة ديال la jonction ديال ال bipolaire n'a pas besoin de plaque indifférente، ولكن le retour ديال les deux électrodes، ملي كيكون الماء في les jonctions ديال ما بين le raccord و l'instrument كيخرج le signal، يمكن يحرق le chirurgien، يمكن يدير واحد l'effet chaleur ما بيناش، يمكن بزاف ديال الحوايج، parce que l'instrument n'a pas été démonté وما نشفش على خاطرو وما تنيطوياش باش. Donc هاد الطريقة il faut revoir و il faut، الا كانوا des habitudes خايبين ولا des mauvaises pratiques، خصنا نحولوهم ونبدلوهم. وكنظن الشركات كلها راه مستعدة باش كل واحد ال matériel ديالو، كل واحد la spécialité ديالو، وكل واحد l'apport ديالو، انه qu'il participe في هاد l'opération هادي. والى اللقاء.